السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم طارت السيترون بدون فرن. كتجي رائعه، مذاق كريمي، كتجي هشيشه وسهله باش كتحضر معنا. خليكم مع المقادير. عندي هنايا نيدو اللي غادي نستعمل 2 ديال الساشيات اللي الوزن ديالهم 120 غرام. عندي هنا 5 ديال البسكوي، ديال علب ديال البسكوي. عندي الحامض 3 ديال الحامضات، وعندي هنا الزبده اللي غادي نستعمل زبده حيوانيه. اول حاجه غادي ناخذ هاشوار، غادي نوضع البسكوي 5 ديال البسكوي، ممكن تستعملوا اي نوع كتحبوه. من بعد ما درت البسكوي في الهاشوار غادي نطحنو مزيان. من بعد ما طحنتو، ما طحنتوش بزاف، خليته فيه واحد الحبيبات شويه. دابا غادي نوضعو في واحد البول، وهنا راه ذوبت الزبده وخليتها حتى دابت مزيان ولات نوازيط. عاد غادي نضيفها على البسكوي وغادي نخلط. ما نضيفش الكميه كامله دفعه واحده، نبدا نضيف الزبده وانا كنخلط. من بعد ما دخلت ديك الزبده الكميه اللي تجمع ليا بها البسكوي، دابا غادي ناخذ واحد الاطار اللي غادي نبدا نحط فيه الخليط ديال البسكوي بالجناب، وغادي نبدا نضغط بيدي على هذا الشكل في الاطراف. راه العمليه سهله، غنستمر هكا انا كنضغط وانا كنقادو. ومن ديك الكميه اللي بقات لي ديال البسكوي غادي نوضعها في الوسط. نحاول نوزع البسكوي بشكل متساوي ونبدا نقاد هكا بواحد المعلقه حتى نقاد كلشي. عاد نضغط بالمعلقه باش كيتشكل عندي واحد السطح مستوي. من بعد ما كملتها دابا غادي ندخلها للثلاجه. عاد ندوز للمرحله الثانيه اللي غادي ناخذ فيها الحامض. غادي نستعمل البشر ديال الحامض، يعني القشور ديال الحامض. نحاول ما نوصلش لهاد الجلده البيضاء، حيت ديك الجلده البيضاء كتعطينا غير المروره. انا هاد الحامض غادي نستعمل كميه في الكريمه وكميه غادي نخليها للتزيين. بالنسبه للكريمه غادي ندير عليها 100 غرام ديال الزبده، كاس لاروب ديال عصير الحامض، كاس لاروب ديال السكر سنيده والبشر ديال الحامضه. وعندي هنا نص كاس ديال الماء مغلي اللي وضعته في مولينكس وضفت عليه ديك 2 علب ديال النيدو والسكر سنيده كاس لاروب. غادي نخلط الكل جيدا حتى كنتحصل على واحد الخليط اللي هو كريمي. من بعد غادي نبدا نضيف الزبده اللي هي 100 غرام وتكون ضروري بدرجه حراره المطبخ. ما نضيفوش دفعه واحده، كنضيفو شويه وحنا كنطربو ونخلطو بواحد سباتشيل باش ما تلصقش الزبده. من بعد غادي نضيف كاس لاروب ديال الحامض والقشور ديال الحامض وغادي نخلط الكل. من بعد ما تحصلت على واحد الكريمه اللي متماسكه، جبت البسكوي من الثلاجه وغادي نوزع عليه داك الكريمه بشكل متساوي بسباتول او معلقه. نحاول نقادها مزيان.
هنا بعد ما كملتها غادي نوضعها في الثلاجة تقريبا 2 ساعات، وعاد غادي نجبدها ونزينها. انا هنا كنزينها بالقشور ديال الحامض، كنضيفهم من الجناب بهذه الطريقه. وهنا غادي ندير شرائح ديال الحامض، غادي نزين بهم في الجناب بهذا الشكل، ونوضع واحد شويه ديال القشر ديال الحامض في الوسط، وغادي نردها للثلاجه تزيد تبرد مزيان. كل ما بردت هطات كتجي معنا الكريمه متماسكه. انا تقريبا خليتها 5 ساعات. الشكل ديالها راه كيجي راقي بزاف. هنا غادي نزول ليها الاطار، راه كيتزول بسهوله حيت البسكوي تيكون قابط مزيان وكتكون بردات، خدات الوقت الكافي في الثلاجه. وبهذا سيكون هو لا فيديو ديالنا ديال هذا النهار. كنتمنى انكم تجربوها، والى اللقاء الى وصفه قادمه ان شاء الله. مع السلامه.